الشاي؟ أجل بالتأكيد. ماذا تفعلان؟ ميمون، تبدو سخيفا جدا. ماذا ترتديان أيضا؟ انظر إليه، إنه يضحكني. أنتما تجرحان شعوره. عما تتحدثين؟ ليس للحيوانات أي مشاعر. لو كان هذا صحيحا لضحك من منظره السخيف. ماذا تخبرانها؟ ماذا؟ هل سمعتما بأشيانا وسمكتها؟ أشيانا؟ لا. ومن يهمه أمر سمكاتها؟ كان حيوانا لديه مشاعر. سمكة، أجل بالطبع. هذا صحيح، وغيرت تلك السمكة حياتها. لا، ستروي لنا قصة. أنا أريد سماعها، وكذلك أنت أيضا. تفضلي شهرزاد. كانت أشيانا فتاة صغيرة تذهب مع والدها لصيد السمك، وحينها لم يكن من عادة الفتيات صيد السمك. هي كريم، ما أخبار الصيد؟ لحظة، أحضرت ابنتك معك لتصطاد؟ احترس، فقد يتسخ ثوبها الجميل. اصطاد أبي سمكة زرقاء. أوه، لقد فهمت. أنت تصطاد الأسماك الزرقاء وهي تصطاد الأسماك البيضاء. لقد أضحكتني بالفعل. على ما يضحكان أبي؟ لا شيء يا ابنتي، لا تكترثي. لا تنسي ما أخبرتك إياه بشأن الصيد، وستكونين على ما يرام. متى ستعلق السمكات إذن؟ أوه. أرأيت اصطدت شيئا. أوه، يا لهذه السمكة. مهلا ليرى حامد وديفاندرا هذا. مرحبا. شعرت بالأسى تجاه السمكة عندما نظرت إليها، وبدل أن ينتهي مصير السمكة في طبق أحد ما، قررت أن تعيدها إلى البحر. لا تقتربي بعد اليوم من أي صياد، أفهمتِ؟ مهلا لتريا هذا. إنها كبيرة صدقاني. حسنا، أين السمكة؟ أعدتها إلى الماء. ماذا فعلت؟ الأمر طبيعي، اصطادت سمكة ثم أعادتها إلى الماء. أوه تماما، كان يجب أن تريا السمكة التي اصطدناها، كانت بهذا الحجم. أشيانا، هل تعلمين أني بدوت كالأحمق أمامهما؟ لما أرجعت السمكة إلى البحر؟ بدت حزينة جدا. لا أصدق هذا. يبدو أن مقولة الصيد للرجال فقط صحيحة. لما لا تذهبين للعب؟ سأراك عند الغداء. شعرت أشيانا بالسوء وسارت على شاطئ البحر لساعات. النجدة. هل أنت بخير؟ ما هذا؟ كنت جائعا وبدا شهيا. أوه لا، إنه يبدو ثمينا جدا. بإمكاننا أن نبيعه ونشتري لك الطعام بالنقود، ما رأيك؟ الطعام؟ ويمكنني إعطاء ما تبقى من النقود إلى والدي. عندها سوف يفتخر بي كثيرا. تعجبني الفكرة. هيا بنا. شعر كريم بالقلق عندما لم ترجع ابنته، فبدأ يبحث عنها. أتساءل ما هذه العلامات؟ هاي، أعد أعده أيها السارق. عار عليك أن تسرق. يجب أن تخجل من نفسك. مهلا لحظة، هل فهمت ما قال؟ طبعا أنا أفهم كلام القرود. ما هو اسمه؟ كيكو طرده مالكوه لأنهم لم يرغبوا فيه. أوه، لما لا نستعمل بعضا من النقود لنجد له مكانا؟ أوه. حسنا إذن، هيا بنا. عندما وصلوا إلى البلدة، رأوا مجموعة من الناس مجتمعين. اقفزي. سمعت ما قلت لك، اقفزي. ليتها لم تكن مسجونة داخل القفص.
من مشكلة عزيزتي؟ هرة ظريفة. هل أنت مخلوق فضائي؟ بلا ثقافة عزيزتي، هي غير موجودة. أنا هي الجنية. لديك 3 أمنيات. حسنا 2، فلقد استعملت الأولى. أتقصدين لأن الخاتم معي؟ كلا، بل معي أنا. هاي، أعده إلي الآن، إنه لي. لم يعد كذلك. احتفظي بالنمرة. أتمنى أن أكون سلطانا. هذه الأمنية الثانية. أنا آسفة يا صبية. الخاتم في الداخل. إنما لا يمكننا الدخول. ليلى تستطيع المساعدة. من؟ النمرة اسمها ليلى. كيف عرفت ذلك؟ لقد أخبرني القرد. هل يفهم القرد لغتها؟ تقول إن الذي أخذ الخاتم اسمه طارق، سرقها من عائلتها عندما كانت صغيرة. لقد وجدتها، الخلود. وأخيرا سأحصل على ما أستحق. أنت محق بهذا الشأن. أقبض عليهم. انظروا إلى كل هذا الطعام. إنه المفضل لدي. أعطني هذا، إنه ملكي. رافي، الخاتم. هات الخاتم. أمسك بهم. ولكننا تركنا الطعام. أمسك بهم، أمسك بهم. علقنا. حسنا، أنتم علقتم. أنا أستطيع الطيران. أشيانا، أبي. أنت بخير؟ أمسك بهم. هيا. أخرجونا من هنا. استعمل الخاتم. لم يعد هناك سوى أمنية. انظري. أعطيني ذلك الخاتم. لقد نسيت. ماذا؟ لا أعرف السباحة. النجدة ستدفعون الثمن. نجحنا، هربنا. إنما أضعت الخاتم. أردت أن أتمنى شيئا يجعلك تفتخر بي. لطالما كنت فخورا بك أشيانا. أنت هي ابنتي الوحيدة. ليلى تفهم الأسماك وتشكرك على تحريرها. لم تعد لي سوى أمنية واحدة وأنتم 3. رافي يريد طعاما، وكيكو منزلا، وهي تريد عائلة. ماذا أفعل؟ لا داعي أن تتمني هذا. لم لا يرجعون معنا؟ لدينا الكثير من الطعام ومنزل. وأصبحوا عائلة واحدة كبيرة. آسف ميمون. كنا فقط نمزح معك. هل تريد قطعة أم قطعتين؟
واحدة. وهل تريد قليلا من الليمون سيدي؟ بالتأكيد. القبعة تناسبك شهريار، وأنت أيضا شهزمان. هذا